Hi guys, السلام عليكم. 안녕하세요, 수혜리입니다. اليوم الفيديو عن vlog ي أول يوم المدرسة، وأنا توي لسه صاحية. بدي ألبس الزي، بدي أغير أواعي، ألبس الزي، بعدين بدي أروح أفطر، بعدين بدي أروح المدرسة. وما تنسوا ال like وال subscribe. يلا. خلصت من المدرسة، بدي احكي لكم ايش حصل معي في المدرسة اليوم. اليوم رحنا على المدرسة، طلعت من الدار على 6:30، رحت عند دار صاحبتي اخذتها، وصلنا على المدرسة على 6:40 دقيقة. بعدين وصلنا وضلينا واقفين في الساحة وما كانش في طابور، كنا نتمشى في الساحة للساعة، من ساعة 6:40 وصلت للساعة 8:30، ما كان في اشي، ما كانش في اشي، وضلينا في الساحة. بعدين نادوا على سابع وثامن يطلعوا فوق، كل صف في ورقة على الباب مكتوب أسماء البنات وصفها في باب الصف. فسابع وثامن طلعوا للساعة 9 تقريبا، خلصوا. بعدين على الساعة 9 نادوا صف عاشر طلعوا فوق، كل واحد يروح على الصف، في ورقة على الباب يشوف اسمها، وإذا اسمها موجود بتدخل على الصف. احنا بالعاشر في مدرستنا 15 صف، وكل صف تقريبا 45 بنت، 40 أو 45 بنت، بنات كتير كتار. فالممر كلها هيك البنات يعني مفحوصين فغص كتير كان البنات. فأنا برضو كنت معاهم عشان أشوف الاسم. كل صف كنت بلفلف وبدور على اسمي ما لقيتش. قلت بلش انا اكون مش شايفة، لفيت كمان مرة بالضغط هذا وادور على اسمي برضو ما لقيتش. ونزلت تحت على الساحة، في لوحة مكتوب عليها كل الصفوف وكل البنات مع بعض بدون ما ألفلف. فنزلت تحت دورت على اسمي، قرأتها تقريبا مرة، قرأت مرة برضو ما لقيتش اسمي، وقرأتها كمان مرة برضو ما لقيتش اسمي. فحكيت هذا اسمي مش موجود، أنا وصاحبتي برضو اسمائنا مش موجودين. فرحنا عند الإدارة، حكينا لهم اسمي واسم صاحبتي مش موجودين. فحكت لي أعطيني اسمك، وفي مش بس احنا، كان في تقريبا يعني بنات كتير اسمائهم ما كانوش موجودين. بعدين ضلينا واقفين وقاعدين، وانا يعني كتير كنت بلفلف وعلى الصفوف وانزل وتحت وادور على اسمي وما لقيتش. كنت زعلانة هيك شوية، كنت قلت يعني بالاول كنت متحمسة كتير للمدرسة، بعدين صرت اتعب. فضلينا للساعة 10، على الساعة 10 بخلص الدوام، للساعة 10 كنا واقفين هيك، ما عملتش اشي انا، ما عملتش اشي. بعدين خلص الدوام ورحت على الإدارة، سألتهم ايش يعني بدي، عادي لو روحت ولا لازم استنى صف اسم صفي. حكولي خلص تعالي بكرة، لما تيجي بكرة بتعرفي صفك. بعد هيك خلصنا وروحت على الدار، وبكرة بروح على المدرسة بعرف ايش صفي. هيك خلص اول يوم المدرسة، ما كانش في اشي هي، بس حبيت اشارك معكم. ما تنسوا ال like وال subscribe. Bye.